يا سي جمال، يا جمال. نعم سي محمود. بربي يجيب لك الاربعة موقوفين تاع اجتياز حدود هذوك، باين فيهم ولاد نظاف، يا دوسيات قدامي، لا سوابق لا شيء. حاضر حاضر سي محمود. ادخل ادخل، سلام. سلام. ادخل، ليش من هنا؟ اقعد اقعد. جايبينكم على الحرقه، شلاسكم على الحرقه. اجا من هنا، ايش اقعد من هنا. شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ اسمي محمد علي، عمري 20 عام، خرجت من قراية صغير وترميت في حضن الشيطان. كونسوميت الارطال، مشى في بالي حل، نلقى روحي bloqué dégoûté، خسرت الكل في الكل. حبيت نعوض اللي فات، مشيت تعلمت صنعة، شبعت استغلال وخذيت 10,000 في الجمعة. كبرت في العمر، مع الايام مصروفي كثر، surtout كي نشوف جيبي فارغ نزيد نتقهر. monsieur le président، ما نخبيش عليك تخنقت، زعفت يزيني ما صبرت، ما شفت مقت، وليت نشوف في الصحاب كحلة موش زرقاء، هذاك علاش شديت الصف ومشيت في اول حرقة. ارجع اقعد، ارجع اقعد غادي، امشي من غادي، كلم فيك. ايش انت؟ ايش انت؟ ايش ما تخافش، اقعد لهنا. شنو هي مشكلتك انت زاد؟ احكي لي، شو اسمك انت؟ monsieur le président، مش مهم تعرف اسمي، نحبك تسمعني، نحبك تفهمني وتحس بهمي. الحكاية بدات من اللي بابا طلق امي، تحملت المسؤولية صغير باش نصرف علي ولدتني، نلقى روحي responsable باش نجيب القفة، حارم روحي من الغطاء باش خويا يتدفى. مرمدت وانا صغير، عملت المستحيل، خدمت نهار وليل لكن شي ما كفى. monsieur le président، ماهوش ذنبي راني مجبور، ثبت في عينيا مليح واقرب بين السطور، راني مقهور سيدي القاضي الدنيا ضاقت بيا، ما تلومنيش كان مشيت حارق في بابور. ما نلومكش، هكا هو معناها والديك طلقوا، كل واحد والديه يطلقوا يمشي يحرق معناها. امشي غادي، امشي، ايش انت؟ امشي ما تخافش. شنو هي حكايتك زاد انت زاد؟ سيدي القاضي، اسمي حسان، عمري 23 عام، خدام حزام نخلص 250 دينار، خدمت كل شي لين ظهري قوس، انقمت على الفقر من الدنيا الكلبة قلبي سوس، نزيد نفد كل ما يجي الصيف، كيف نشوف les immigrés الصيف متاعي يولي خريف، كيف نشوف الكراهب بال matricule الفرنساوي، زيد تركب لي باش نمشي لبلاد القاوري. سيد القاضي الدنيا ما ترحمش، انتي بشر كيفي وتعرف باللي الوقت ما يرجعش. monsieur le président، في بلادي ما لقيتش مستقبل، هذاك علاش حرقت فماش ما وضعي يتبدل. هكا rythme الغربة كان القشور معناها الكراهب والواحد ما الناس تعبت هذيك زاد. برا غادي برا. ايش انت؟ ياك نضيف شبيب طفل نظيف dossier قدامي باهي برشا، شنو حكاية؟ monsieur le président، عديت عمري بين الكتب، تمنيت نكون طبيب، تمنيت نكسي امي الذهب، قريت لين وصلت لل faculté، خديت ال maîtrise وبقيت نستنى في الخدمة لين تجي. 5 سنين تعداو نستنى وحالي واقف، الخدمة ما جاتنيش، ما عنديش معارف، نحارب في الظروف اللي عطاتني 1000 ضربة، عمري 30 سنة توا جا وقت الهربة. سي جمال، هز رجعهم، هز الناس هذيا، يا غالطة يا انا اللي غالط. monsieur le président، الله غالب حكمة الظروف، عدينا برشا هم برشا فقر، هاك تشوف هاك تشوف وين وصلت بينا الاحوال، هاك تشوف قداش زمان المحنة بينا طوال. وواه سانشيرو dédicacé لولاد الشعب الكل اللي مرديو في البلاد، خو noir ou blanc.